بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الديفلوبر سكيل، وهي مهارات المطور. هاي المحاضرة من أهم محاضراتنا في كورس السي اس اس، وراح نبلش بأول مهارة عندنا وهي السيرشنج، وهي أهم مهارة لأي ديفلوبر. طبعا ديفلوبر معناتها مطور. السيرش شو معناتها؟ أنت مثلا عندك مشكلة أو حاب تعرف معلومة معينة، قبل ما تسأل أي حدا شو بتسوي؟ تسأل عن جوجل. عمنا جوجل إذا سألناه حيقول لك والله مثلا أنت عندك هاي النقطة، بدك مثلا معلومة معينة، راح يجيب لك أكثر من نتيجة بحث، حيجيب لك أكثر من موضوع تقراه. فدايما قبل ما نسأل أي حدا إحنا لازم نعمل سيرش، وهسه راح أعلمك كيف تعمل سيرش بطريقة صحيحة وبسيطة. برجع بأكد في محاضرة اليوم أنا بركز على السكيل الخاصة في الفرونت إند، الخاصة في الويب. أول موقع عندي إياه هو w3school.com. هذا الموقع هتلاقي بداخله ال HTML، ال CSS والجافا سكريبت مشروحات بشكل كامل. طبعا هسه كمان شوي راح أوريك إياهم واحدة واحدة. وكمان في عندنا موقع ثاني اسمه موزيلا ديفلوبر نتورك، وهذا الموقع نفس فكرة ال W3 School، في إكزامبل وفي توثيق لكل شيء باستخدام ال HTML وال CSS والجافا سكريبت. راح تقولي شو يعني دوكيومنتيشن؟ دوكيومنتيشن هي عبارة عن وصف للغة اللي أنت بتشتغل عليها، فبيكون مكتوب داخل W3 School وداخل موزيلا ديفلوبر نتورك تفصيل وشرح عن الأشياء اللي احنا بنستخدمها، زي مثلا اللينكات، كيف تستخدم اللينك، شو هي فكرة اللينك، أو مثلا كيف تعمل ستايل بوكس شادو زي هون، كيف احنا عاملين شادو هسه. كله بيكون شرح لك إياه هاي المواقع. وراح أوريك كمان شوي كيف تعمل سيرش على هاي المواقع، وكيف تختار الشغلة اللي بدك إياها وتعرف معلومات أكثر عنها. وكمان لو أنا مثلا عندي مشكلة مش لاقي لها حل، مثلا أو كاتب كود ومش شغال معي، هون في عندنا موقع أخير هو اسمه ستاك أوفر فلو. هذا الموقع حرفيا أي مشكلة راح تواجهك راح تلاقي الحل بداخل هذا الموقع. ستاك أوفر فلو هو عبارة عن موقع المطورين بحطوا مشاكلهم، وفي مطورين ثانيين بيساعدوهم في حل هاي المشاكل. فانت الفكره اللي بدك اياها او المشكله عندك اياها راح تلاقي حلها 100% داخل ستاك اوفر فلو. تعال نبلش مع بعض نعمل سيرش ونشوف هدول الثلاث مواقع ونشوف كيف راح نستخدمهم. انا هسه في عندي فاتح هون جوجل كروم، عملت سؤال how create link in HTML، يعني كيف بدي انشئ انا لينك باستخدام ال HTML. جاب لي اول موقع وهو عباره عن W3 School، وهو هذا الموقع حكيت لك عنه. اعمل عليه كليك. هذا الموقع شو بيشرح لك هنا؟ بقول لك HTML links hyper link، وبيعطيك كيف تستخدم اللينك. قال لك هو عبارة عن تاج A، وعندك هنا hyper link reference، هي hyper link reference. حلو، حط هنا اليو ار ال اللي بدك اياه. طيب احنا اكيد شرحنا اللينك سابقا وخلصناه في كورس ال HTML، بس انا هسه بوريك كيف تعمل سيرش على اي شيء بدك اياه. هتطلع انه معطيك اكزامبل. لو حاب مثلا تشوف انت الكود، اكبس هون على تراي ات، ويفتح لك هون الكود، وممكن تعمل رن عشان تشوف الكود ظاهر قدامك. ولو كبست مثلا كليك زي هيك، وهي هون فتح لك الموقع هو اسمه W3 School، نفس ما علمتك سابقا في دورة ال HTML. طب خلينا نرجع، وصير يعطيك هون الاتريبيوت كمان انت محتاجها. مش علمتك آلة البلانك؟ شو بتسوي؟ بتفتح لك نيو ويندو، حرفيا اي تاج، اي اتريبيوت حاب تعرف شو فكرتها، بس بتيجي على هذا الموقع وبتعمل سيرش من هون، وبتكتب الشيء اللي بدك اياه وراح يجيب لك اياه. طب ايش موجود داخل هذا الموقع؟ في عندك ال HTML، في عندك ال CSS. حرفيا حتلاقي كل شيء بدك اياه في ال CSS هي قدامك بشكل كامل. زي مثلا زي اندكس علمتك اياها، البوزيشن علمتك اياها، الماكس والويدث. طبعا اغلب الاشياء علمتك اياها في الدوره، ولسه احنا ما خلصناش طبعا. وحتى كمان عندك ال CSS ادفانس، هاي كل نقاطها اغلبها احنا غطيناها، لكن حنشرحها ان شاء الله في المستقبل. لو انتقلنا كمان على الجافا سكريبت، هتلاقي كل شيء متعلق في الجافا سكريبت، الاس كيو ال، البايثون، البي اتش بي، بوتستراب، الجافا، الجكويري، سي، سي بلس بلس، السي شارب، الرياكت، الار. اتمنى يكون فهمتك فكره الدبليو 3 سكول وكيف تتعلم اي شيء بدك اياه من هذا الموقع. خلينا هسه ننتقل للموقع الثاني واللي هو اسمه موزيلا ديفلوبر نتورك.
خلينا نشوف مع بعض هل هو موجود في البداية. لا يس، هيو هون اختصاره MDN اللي هي موزيلا ديفلوبر نتورك. اكبس عليها بيشرح لك كل شيء عن الهايبر لينك بالتفصيل، وبعطيك هون اكزامبل UI، بيعطيك هون اكزامبل كود، وبيعطيك عدة كيسز، وبيعطيك حتى الاتريبيوت وكيف تستخدمها بشكل كامل. هذا كله علمتك اياه في كورس ال HTML، فبيشرح لك اياه بشكل مفصل. هسه بدي اعطيك انا نصيحة. مثلا انت اليوم حضرت معي محاضرة متعلقة على البوزيشن، حضرتها كاملة وفهمتها مني. مش غلط انك تحب تراجع وتاكد على معلوماتك، تفتح اي موقع كان W3 سكول او موزيلا ديفلوبر نتورك وتقرا شو مكتوب هم عن كل موضوع، وتعرف اشياء مفصله اكثر. هون انت راح تتطور بشكل كبير. طبعا هسه اكيد راح تسالني ايش بدعم عندي هون الموقع هذا؟ الموقع بدعم عده لغات، يعني مثلا لو رحنا زي هيك بدعم ال CSS، ال HTML، الجافا سكريبت، بدعمك في كل شيء. انت بكل بساطه شو تسوي؟ مثلا تحكي هاي جايد، عندك HTML CSS جافا سكريبت، ممكن تعمل سيرش على اي شيء بدك اياه، على اي اتريبيوت، على اي تاج، على اي حتى خاصيه في CSS راح يجيب لك اياه، او حتى في الجافا سكريبت في المستقبل برضه راح يجيب لك اياه، ويجيب لك شرح له. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. ننتقل هسه لموضوع الستاك اوفر فلو. انه انا عندي مثلا مشكله مش لاقي لها حل. شو كتبت انا هون؟ How create multiple box shadow in CSS. يعني بدي انشئ اكثر من box shadow بالسي اس اس. طبعا احنا شرحناها، لكن هو عباره عن مثال. فلو بدي انزل لتحت اشوف شو الخيارات، جيب لي فيديوهات. طيب هي الموقع بحكي لك عنه، ستاك اوفر فلو، اكبس عليه. في هذا الموقع في عندنا مطور سائل سؤال وكيف بدي يسوي ملتبل. خلينا نشوف. يس، هون شو حكي له؟ الانسر وعليها صح. لما تلاقي عليها صح تعرف انه الاجابه صحيحه. فبحكي لك ممكن تضيف انت خصائص البوكس شادو اول مره، بعدين تعمل كوما وتضيف كمان بوكس شادو. احنا شرحناها في درس البوكس شادو، فاكيد الاجابه هاي صحيحه. بدي افهمك اياه انك انت بتكتب اي سؤال والستاك اوفر فلو حيجاوبك على هذا السؤال. كيف حتعرف انه جاوبك اجابه صحيحه؟ لما تلاقي الصح على الجواب. طبعا حتلاقي عده اجوبه، يعني كل مطور بحل الموضوع بطريقته الخاصه. لكن هون فالموضوع هو محدد، مش هتلاقي اكثر من اجابه، لانه الموضوع جدا بسيط وجدا مفهوم. انا اخترت شيء سهل، لكن في المستقبل نتعامل مع لغات البرمجه، فممكن تلاقي لحل المشكله اكثر من جواب. لكن دائما راح تلاقي انه في جواب عليه صح. برضه ممكن تعمل سيرش على اي سؤال من هون بشكل سريع، شو ما كانت اللغه. كانت HTML CSS جافا سكريبت رياكت. طيب رياكت ليست لغه برمجه، لكن بحكي لك ممكن تعمل سيرش على اي شيء بدك اياه، وعلى اي فريم ورك، وعلى اي لغه برمجه. خلينا احنا هسه في ال HTML وال CSS اللي احنا وصلنا فيها لحد الان. تقدر تعمل اي مشكله تواجهك في المستقبل على هذا الموقع. والنقطه الثانيه اللي عندي اياها هي الديباجنج. هي بكل بساطه اني انا كيف اكتشف وين المشكله عندي في الكود. اول موقع راح يكون معانا هو W3، وهي عباره عن Validate HTML. هذا الموقع بكل بساطة أنت بتكتب فيه كود ال HTML وهو بيشوف لك وين المشكلة الموجودة عندك. طبعا كل المواقع اللي شرحتها خلال محاضرة اليوم راح تلاقوها في الديسكريبشن. الموقع الثاني عندك هنا diff checker، اللي خلينا نحكي different checker. الفكرة منها مثلا أنت قاعد بتطبق محاضرة اليوم، والكود أنا برفع لكم إياه على الجيت هاب، وأنت بتطبق محاضرة الكود مش شغال. فمثلا تأخذ كودك تعمل له كوبي وبتضيفه على الموقع، وبتأخذ الكود الأصلي اللي أنا كاتبه على الجيت هاب وبتصير تقارن بيناتهم. عشان الفكرة تصير أوضح أكثر، تعال نطبق ال W3 Validate HTML والموقع اللي اسمه Diff Checker. في البداية هاي الموقع اللي اسمه W3 School، وهي Validate W3، واللينك راح تلاقيه في الديسكريبشن. في عندك عدة خيارات، يا بتضيف URL، يعني أنت مثلا رافع موقعك على الأونلاين وتحط URL للموقع، أو تضيف ملف ال HTML، يعني تختار اختيار، أو تكتب الكود مباشرة. فأنا راح أكتب الكود مباشرة. هاي كورس ال HTML الخاص فينا على الجيت هاب. بدي أنسخ هذا الكود وأعمل هنا كنترول في. بدي أسوي عدة أخطاء. مثلا شايف ال H3
بدي أمسح هون إشارة الأكبر وبدي أعمل تشيك. شو حكى لي؟ قال لي H3 أنا بتوقع منك إنك أنت تضيف إشارة الأكبر. فانتبهنا كيف قدر يحدد لي الأخطاء. أنا بس سويت خطأ واحد. لو أنت مثلا كنت عامل أخطاء في الكود راح يساعدك إنك تعرف شو الأخطاء الموجودة عندك وتحلها بشكل سريع. هاي إشارة الأكبر، فيني أسوي تشيك. يا سلام، هيك قال لي كل أمورك تمام، ما في عندك ولا أي مشكلة. فالموقع جدا بيساعدك على اكتشاف الأخطاء. الموقع الثاني اللي هو كان عندنا إيش؟ الديف تشيكر، أو خلينا نحكي الديفرنس تشيكر. هاي كنترول في، وهون كمان راح أضيف الكود الخاص فيك. يعني بكل بساطة هذا الكود هون اللي كتبه مهندس محمد، وهذا الكود أنت كتبته بعد المحاضرة. فمثلا بدي أشيل البادي، بعدين أعمل هنا find difference. شو حكى لي؟ قال لي البادي موجودة هون ومش موجودة هون. فأنت قدرت تحدد شو الاختلافات بين الملفين باستخدام هذا الموقع. هذا الموقع جدا مهم، تقدر تعرف الاختلافات بين الملفات شو ما كانت اللغة. أتمنى تكون الأفكار كانت واضحة وسهلة. خلينا ننتقل لآخر موضوع عندنا إياه، واللي هو أنت ممكن تستخدم خصائص في السي اس اس لكن لسه مش مدعومة. كيف بدك تعرف إنه هاي الخاصية مدعومة أو لا؟ في عندنا موقع اسمه كان اي يوز. خلينا نشوفه مع بعض. موقع كان اي يوز راح تلاقي لينكه في الديسكربشن. هذا الموقع بكل بساطة أنت بتكتب الخاصية تعرف هل هي ستيبل، يعني هل هي مستقرة تستخدمها أو لسه شغالين عليها. فمثلا أخذنا محاضرة البوزيشن، مش كان في عندنا شغلة اسمها فيكسد؟ هتقول لي صح. بحكي لك الفيكسد هي ريكومندد، يعني فيك تستخدمها شغالة على كل البراوزر بدون أي مشاكل. طيب ممتاز، هي عندك كروم، ايدج، سفاري. طيب لكن في نقاط عليها أحمر صح؟ هي الإصدارات القديمة من المتصفح. مش مشكلة لأنه أهمني الإصدارات الجديدة. فآخر إصدارات كلها سبورت فيكسد. طب الستاكي بتذكرها برضه. الستاكي بيحكي لي مش على كل المتصفحات شغال، يعني لساته وورك دايركتوري، اختصار لكلمة وورك دايركتوري WD. خلينا نحكي انه مش شغال على كل المتصفحات. ومنتبه انه في كثير احمر. هاي الاحمر هي الاصدارات القديمة من الكروم ما كانت تدعم هاي الستاكي، اما الاصدارات الجديدة صارت تدعم الستاكي في الكروم. فأتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. فالموقع كان أيوز هيساعدك بشكل كبير تعرف الاتريبيوت هاي شغالة أو مش شغالة، أو هي سبورت البراوزر أنت شغال أنت هسه عليه. أتمنى كانت محاضرة اليوم سهلة وبسيطة واستفدتوا منها، وبهيك بنكون إحنا خلصنا المستوى الأول من السي اس اس بعدد 44 فيديو، 6 ساعات تقريبا. إن شاء الله من الأسبوع القادم حننتقل للمستوى الثاني وهو اللي أوت. حنشرح إن شاء الله بشكل مفصل إنك تقدر تبني أي شيء بدك إياه باستخدام السي اس اس. يعطيكم العافية ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة. إلى اللقاء.